بسانتي اليوم نحكي عن السعال المزمن. معنا دكتور حنين أبي نادر، اختصاصي طب عام ووقاية. أهلا وسهلا فيك دكتور. بونجور كاتيا، كيفك؟ يعطيك العافية. أيمتى بنعتبر السعال مزمن أو شو هي أنواعه؟ أكيد. بداية ما فينا نحكي عن سعال مزمن كرونيك كاف إلا إذا تخطت 8 ويكس، يعني شهرين وما فوق. هلا عند الأطفال غير قصة شهر، بس عم نحكي عن الكبار بأكثرية الأوقات. إذا بدك تشوفي عن شو هي التايب تبعها، أولاً الواحد بفكر إنه شو اللي عم يزيد هذا السعال، إذا برودكتيف نون برودكتيف، ناشفة أو غير ناشفة، وبالتالي كمان دغري بفكر إنه شو اللي عم يزيدها شو اللي عم ينقصها. بداية خلينا نبلش بإنه شغله ما بتخطر على بال المشاهد، البوست نازل دريب، اي بيكون المنخار عم بيعمل مثل كيف بنقطر بالعين، بس عم بيقطر السكريسيون اللي بنعمله المنخور، عم بيقطره لورا وعم بينزل له عزل لعيم، وعم بيعملوا نوع من الالتهاب ونوع من السعال، بنسميها بوست نازل دريب. هيدا ما لها علاقه بالحساسيه؟ هيدي بيجي نمبر 2 الازمه، يلي هي الربو، والحساسيه بتزيد من نسبه الربو كسبب ثاني اكثر شيء كاتيا. وعندك الالرجي اكيد، اذا واحد تغير الطقس اتسترا، او الربو بيصير معه مور سيفير. عندك ما ننسى الرفلو، الجيرد، يعني بيجي كي واحد هارد بيرن، عم بيحس حديق على الصدر، كمان هذا سبب سعال. وما ننسى الارتجاع المريئي 100% صح، بيطلع الاسيد، بيجي على المريء بصير عندك سعال مزمن. وما ننسى اكيد المدخنين والسي او بي دي، اللي هي مرض الانسداد الرئوي المزمن. بس بحب اقول انه اكثريتهم في يكون خليط من بين كل هول سميتهم. من كلها. طيب كيف بيصير لكن التشخيص اذا هالقد يعني العوارض متشابهه؟ 100%. اول شيء بيصير انه بيجي عند الطبيب، نحن بنفحص الصدر بالسماعه بطبيعه الحال، بنساله هيستوري كبيره، يعني بنساله كثير اسئله، على اساسها بننتقل على القرار الصعب اللي بناخده بفحص دم. في عندك الالرجي مثلا اي جي او، بنشوف اذا في شيء معين عم بيعمل له هيدي الالرجي، وننتقل للصور اذا في حاجه لهيدي الصور. وبالتالي بحب اقول انه اوقات ما بنعمل اي شيء، بس يجي لعندنا دغري بنشخص وبنعطي الدواء. هون بدنا نعالج بحسب سبب السعال المزمن، وبالتالي ممكن ما نطلب اي فحص دم او اي فحص صور. نرجع للاسباب. اذا كنا عم نحكي عن ارتجاع مريئي، شو بيكون الحل؟ او هل هالشيء بيكون لحاله عم يسبب كل هالمشاكل؟ هون بدك تعطيه ادويه للرفلو، بدك تقولي له انه يعلم خديته شوي قبل ما ينام، ما ياكل قبل ب3 ساعات من ما يروح يخفى، اكيد كرمال تا هيدا في اكل، في الدايت هون بيلعب دور بالجيرد بالريفلكس. بدك تنتبه على الشوكولا، البيبرمنت، بدك تنتبه على البيبر، يعني قصدي بدك تنتبه كمان على الزعتر، الكافيين كترته مزبوط، التعصيب اللي بيزيد الرفلو بيزيد السعال. هون كمان بدنا ننتبه الكبار بالعمر يلي عندهم سكري وضغط، بياخذوا دواء عائله الايس انهبيتور، يلي هي ممكن تعمل 25% سعال مزمن. انتبه، وبس يوقفوا بدون اوقات شهر، يعني بياخذوا الدواء اسبوع ل6 اشهر ممكن يعملوا رفلو، قصدي السعال ما بيكون هون رفلو. هون كاتب ننتبه، لانه بس توقفي بدك تنطر شهر، يعني توقفي الدواء ويضل السعال شهر، دكار هيك كثير مهمه. كمان هيك اشتعل راسي السايكوجينيك كاف، في ناس بس يكونوا ملتهيين ما بيسالوا كاتب. نعم. بس لما يفكروا فيها او يكونوا ستريسي بيزعلوا. هودي ما بيوعوا بالليل، هو بيخفوا بالليل، السعال ما بيوعيهم بالليل. بتحسيون انه سايكوجينيك بنسميها. هي شو انكزايتي يعني؟ فيها تكون انكزايتي، فيها تكون نفسيه، فيها تكون ليفلت النظر، بنشوفها اكثر اوقات عند الاولاد بالصف. او عادي؟ هابت؟ هي اتز اتيك هابت، يس، فينا حتى بهيدا الرينج اكيد. بيكون واحد يعني هيك عنده عادة يعمل هالشيء، يمكن لتوتر معين او ل مجموعة كل هول اللي عم تحكيهم حضرتك، بس بعرف انه بس انا اللي هي واحكي معه بتروح. بالارتجاع المريء الدواء كفيل بانه يوقف هالمشكل، او اوقات بيكون في بعد مشاكل اكبر بالمعده، ممكن يكون بحاجه ل يعني تدخل طبي 5% اكبر. بيعملوا عمليه، اوكي، بيكون عندهم قرنيه قويه. بدنا نذكر انه 50% دواء، 50% لايف ستايل موديفيكيشن، الاشياء اللي قلت عنها، خسار وزن، انتبه شو بتاكل. ما بتكفي العمليه يعني لحتى ليه؟ العمليه بيكون كافيين في لايف ستايل مرافق 100%. بحب طمن انه الاكثريه ما بيعملوا العمليه، وبحب اقول انه على طول نحن بدنا نعالج السبب وما نعالج السعال. انا بيجي عندك واحد طفى السعال تبعه، اخذ ادويه، ولكن ما كان لازم يجي عند طبيب يعالج له السبب الاساسي. بحب هون كمان اذكر المدخنين ينتبهوا، بيوقع الصبح بيسعلوا كثير، السعال مزمن بتكون ناشفه، اوكي، بينما اذا عندك مثلا نمونيه او التهاب بيكون عندك سعال مع سبيوتم،
مع افرازات اكيد. المدخنين الحال انه يوقفوا الدخان، في حل ثاني؟ بيوقفوا الدخان. في شيء بيساعدهم؟ بنذكرهم انه في فحص الصدر، بنذكرهم انه بنعمل صوره صوتيه لفوق ال 50 صوره للصدر، سيتي سكان لو دنسيتي، بيكوز ما بدنا ناذيهم. اوكي، بتجي لو دوز سيتي سكان لانه فوق ال 50 معرضين للاسف للون كانسر. وهون ننتبه، السعال مع دم بالبلغم، مع عم يخسر وزن، او سعال مش عم يزيد بالانتنسيتي، ضيقه نفس، ممنوعين كاتيا. بدنا نحكي شوي عن مشاكل الربو بما انه عم نشوف الصوره 100%. كمان. انا شفت بتبدا بحساسيه وبتنتقل تتصير ربو او ما لها عليها؟ نو، هن اوقات بيكونوا مع بعض. عندك ربو والحساسيه بتزيد من الربو. تقريبا كثير اوقات مريض الربو بس يعصب بتزيد سعالته، اوقات غيار الحراره بتزيد سعالته، اوقات على شيء من برا، لانه السعله فيها تكون شيء من الداخل، حكينا عن الرفلو، فيها تكون شيء من الخارج. شيء من الخارج يعني اجى داست، اجى بولين، عندك اير بولوشن، كلها هيدي ممكن تزيد من الربو هون. دكار ننتبه على ضيقه النفس ونعلمه كيف يترك الادويه معه ويكون دغري جاهز ياخذهم، لانه مش مسحه اذا كانت سيفير ربو ازمه اتاك في خطر على الحياه، وهذا الموضوع مش مسحه. طيب امتى بتكون حساسيه فقط لغير، وبيكون يعني علاجها بس بالادويه الحساسيه اللي هي كمان مزمنه؟ يعني اوقات بتشوفي اشياء مع سكن، بيكون عندك راشز على سكن، اوقات بتكون حساسيه لانك عملت تو سامبلمون فحص الدم IgE، اوقات لانه هو بيقول لك انا بس عم بتعرض بس لهالنبته او مثلا لهذا النوع من الاكل. دكور لاحظت في اوقات بفوتوا ببعض، هيك قلنا انه 50% من الناس مجموع اشياء من هود اللي ذكرناهم، بس تركنا ببالهم عمل نفساني والادويه اللي بياخذوها، لانه في ادويه بياخذوها كمان ممكن تعمل سعال. عم نحكي المزمن برجع بذكر اكثر من 8 اسابيع. اذا يعني للتشخيص في هيستوري كامله للمريض لحتى اذا عنده حراره بتفكري بالسل، اذا شخص اجنبي عم يشتغل بالبيت بتفكري بمرض السل، لانه عم بيعرق مثلا بالليل، عم بيخسر وزن، او سعال مع دم، صح، او ضيقه نفس، وجع الصدر، كله هيدا مهم. لانه كمان عند الكبار بالعمر ما ننسى انه القلب بيعمل سعال، لانه القلب بيعبر رئه مي وبصير عندك كف. فانا كثير بقسم الاعمار، شو عمر الشخص وشو عنده مشاكل صحيه كاتيه بالسيره الطبيه، بس حتى السمع على الصدر بشوف شو في ويزنج، في خرير، شو في صحيح، وبالتالي بننتقل على العلاج. في مشاكل بتروح مع الوقت مثل الحساسيه او حتى الربو، ولا كلها مزمنه؟ هيك مع الوقت ممكن تخف اذا عرف الشخص كيف يتصرف معه، صار يعرف شو الفاكتور، شو الستيمولوس اللي بيزيدها. في اوقات بصير يعرف كيف ياخذ الدواء والدوز والانتنسيتي ايمتى. بدك تنتبه كمان لما يعمل سبور ما يعرض حاله لمجهود زياده، كمان يصير معه ضيقه النفس. دكور بنذكر كمان انه هلا في سبب للسعال، ما ننسى الكوفيد يلي هو سبب للسعال، انما منه كرونيك. دكور بس في البوست كوفيد سيندروم، يعني من بعد هالكوفيد هيدي ممكن كمان يضل عنده نوع من السعال او هيدا على شو بيأشر؟ هايبر اكتيف ايروي ديسيز، يعني حتى لو صحيتي بضل في عندك ما تبقى من شظايا الشيء اللي تعرضتي له، والاذى والانفلاماسيون واللونجز، الصدر، وما تعرض له من اذى حتى لو صحيتي. يعني بيكون خلال الكوفيد تأذى الصدر بشكل مزمن؟ مش بشكل مزمن، ترك اثر انفلاماسيون، هايبر اكتيف ايروي ديسيز او شيء، وانت هون اوقات تلجئ للبخاخات، صحيح، من كورتيزون وغير كورتيزون لتنفخي روايه وتخف السعاله. شكرا لك دكتور للمعلومات. ناخذ وقفه ونرجع نتابع.